حبيب، لوحة فنية هنا، شنو تقبل نشيد وطني؟ لا حبيب، بس انت تعرف شنو وانا اعرف شنو، بس خليني مركز. من هذا النوع. مو شغلة هذا النوع، بس انا ببالي شيء ثاني وبالي شيء اول، ما ادري ايش اريد اوصل. اذا انت كل هنا انا شعلي بيناتكم، انت شنو ما عجبك شيء هنا بالمحل؟ مو شغلة ما عجبني، بس بضاعتك المعروضة هنا ما عارض غير مكان؟ لا يا ذاك بالاسواق عارض. ذاك؟ تعال تعال يا مال غباهية، غير هذا محلي. انت شنو بس تفتهم، ما جاي على فد شيء ببالك يعني؟ يعني شغلة ببالي يعني بضاعتك شوي ما سواها. شو ما سواها؟ يعني عليك فيها اضويه، هي هاي بضاعة يعني جنطه دقهون يعني شو اسوي لك؟ حبيبي هاي بضاعة جوا، اهبط انزل انزل، هاي البضاعة هاي تتغير. ذاك الشاد بيش؟ شو لك شاد مري هذا؟ شلون شفته عمي؟ ب10 هذا. نهايته؟ لا قفله. اقول لك زين ذيك الجنطه الزرقاء بيش؟ عمي نشأت انت، باع الحاجة واشر، ايش فيك توزع علي باصات؟ حبيبي شنو هاي خامايته؟ شنو حبيبي؟ خامايته الشال شنو؟ تونسي. مغربي ما عندك؟ حبيبي كاس امم افريقيا، هسه انت سالتني على الخامايه وجاوبتك، شو لك شغل؟ زين شلون سعر هذا؟ حبيبي نفس هذا اللي عاملت علينا انا، هذا ابو 10. نفسه؟ ايه. زين اخذ منك اثنين وتحسب لي عن 3000؟ شنو؟ اثنين ب3؟ فشار هذا فشار؟ بس ابني انت لا تتعامل. حبيبي هذا شلون تسولف لي نهايتها من الاخير. نهايتها اقدر احسب لك اياها 9 بس مو 1000 ونص. شو بيش عندك هناك؟ الساعات اكو ب5 اكو ب6. محابس عندك ايش قد اسعارهم؟ محابس اكو ب4 اكو بس. زناجيل. حبيبي قاعد تراوغني انت، كفني بعد كفني وقول، شو السالفة؟ حبيبي اجيك من الاخير. يلا يا ريت. هاي تحسب لي اياهن على 2000، اخذ منك 3 شغلات على 2000 وتوكل على الله. خو ليش ما تتوكل انت على الله؟ توكل.